يا خالق الخلق فرج كربة الحرم، ألغى القعز على العربان والعجم، والناس عاجزة لا شيء ينفعها إلا رجاء مصر الكنانة لطفا منك تحفظها، حصن العروبة والإسلام من قدمي، ومن سوى لهذا الفضل نقصده، ومن سواك لرفع الكرب والغمم. يا خالق الخلق حالي أنت تعلمه، ومن أتاك منيبا أنت تقبله. يا رب إني ببابك لا أغادره، يا رب إني ببابك لا أغادره. فمن أتاك كثيراً أنت تجبره.